1 2 3 انا ايمان، والنهارده هعمل رز مظبوط في مطبخ الغربه. الحته اللي في الاخر مهمه، ماشي؟ الحته في الاخر مهمه. يعني ايه رز مظبوط؟ الرز سهل. الرز سهل بالنسبه لمعظم الناس، بس الرز مش سهل بالنسبه لي. يعني انا لما سافرت وسبت مصر قعدت 6 شهور باكل مكرونه بس. حاولت اعمل رز وبوظته وكان بيتحرق وبيلزق في الحله من تحت. يعني قررت انا مش هحاول اعمل رز اساسا. وبعد كده لما اتعلمت اعمله كنت بعمله غلط، فانا وصلت للطريقه الصح. اولا فلفل، وثانيا ما يلزقش في الحله من تحت، وملحه كمان يبقى مظبوط. دي تالت حاجه. فانا بحتاج ايه؟ بحتاج الرز اللي هو اقرب حاجه للرز المصري، اللي هو اسمه ميديوم جرين، اللي هو الحبه المتوسطه. وبحتاج ميه عاديه جدا، وملح، وماده دهنيه. الماده الدهنيه دي ممكن تبقى زبده، ممكن تبقى سمنه، ممكن تبقى زيت. في قاعده لازم ناسسها قبل ما ابدا اعمل اي حاجه. اول حاجه، كوبايه الرز الحبه المتوسطه بتستوي في كوبايه ونص ميه، ونص معلقه صغيره ملح. ده كده البروبورشنز المظبوطه اللي بتطلع الرز مظبوط جدا جدا جدا. يلا بينا نغسله. انا كده مليت البول ميه وحركت الرز جوه عشان النشا اللي فيه يبعد عنه. مره كمان، ودي ميه ساقعه على فكره، فانا بحركه كده عشان النشا اللي فيه يخرج برضو على المصفى. وثالث مره. اوريدي باين ان الميه شفافه اكتر بكتير من اول مره، عشان كل الحاجات اللي على الرز دي نزلت منه. نراجع بقى القاعده. دول كوبايتين رز، يبقى عليهم قد ايه ميه يا ان؟ 1.5 cups. 1.5 cups. كوبايه الرز عليها كوبايه ونص ميه، يبقى كوبايتين الرز عليهم قد ايه ميه؟ حلو قوي، يبقى 3. معانا 3 كوبايات ميه. كوبايه الرز بتاخد نص معلقه ملح، يبقى كوبايتين الرز هياخدوا قد ايه ملح؟ معلقه. حلو قوي، حلو جدا. يبقى كده هنزل على الرز معلقه ملح. الحله شغلتها على نار متوسطه. انا الماده الدهنيه اللي هستخدمها النهارده الزبده ساحت. هنزل بالرز على طول. هقلب الرز عشان يتحمص معايا. دي حاجه من الحاجات اللي بتخليه يفلفل. يعني ايه يفلفل؟ مفلفل يعني كل حبايه لوحدها، مش كله عامل زي العجينه كده لازق في بعضه. فانا هقعد اقلب شويه، تاخد تحميصه بسيطه جدا. الطريقه دي بتاعت الرز بتنفع لاي رز. الرز اتحمص، في حتت منه ابيضت كده، هو ده المطلوب. وباين ان كل رزايه فيهم عليها زبده. هنحط 3 كوبايات ميه. سلام. هعلي النار على الاخر، بيبقلل بالطريقه اللي احنا عايزينها، بيعمل بابلز. يبقى احنا كده هننزل خالص النار لاوطى حاجه عندنا، وهقفل عليه ومش هفتحه لمده 20 دقيقه. هنسيبه بقى، هننساه 20 دقيقه لحد لما ده يرن، وهنيجي نكمل. الحته اللي في الاخر مهمه. هعمل ايه دلوقتي؟ هفتح عليه؟ لا، مش هفتح عليه. مش هفتح حتى فضول ابص اشوف عامل ازاي. هو خلاص كده استوى، بس لازم يفضل مقفول عليه علشان البخار اللي جوه يفصله عن الحله من تحت، وما يبقاش فيه المنظر بتاع الرز اللازق تحت ده، ونقعد نغسل الحله في ساعه ونص. الرز يتعمل اول حاجه لما اجي اطبخ، عشان هو بيقعد دافي في الحله. انا كده كده مش محتاجه الرز يبقى سخن مولع، فبس انا هسيبه 5 دقايق في مكانه كده يهدى ويطلع البخار ويفصل من الحله من تحت، وهاجي هيكون استوى ومفلفل ومظبوط. اوكي، نرجع كمان 5 دقايق. ممكن نعمل ايه في 5 دقايق على ما الرز يهدى مثلا؟ ممكن نعمل لايك وشير وسبسكرايب. وممكن كمان تلاقوني على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك وعلى يوتيوب باسم مطبخ الغربه او ايمان's كيتشن ابراد. ممكن كمان نعمل تاج في الكومنتات تحت لحد بيبوظ الرز كل مره، او حد بيعمل رز خطير كل مره، ومش لازم نوضح احنا قصدنا انهي فيهم. هفتح عليه 1 2 3. واو، very nice. وهرفع لفوق عشان هو مش هيلزق، بس برضو ده احتياطيا. نبص بقى على الفلفله والجمال. الحله نظيفه، مفيش اي حاجه لازقه من تحت خالص. الرز بيترفع معانا بكل سهوله وسلاسه.
رز ده ولا مزيكا؟ لا بس بجد حلو جدا، مفلفل، كل حبايه لوحدها، مفيش اي حاجه لازقه في بعضها، ملح مظبوط جدا جدا جدا، مش محتاج ولا سنه ملح اكتر ولا سنه ملح اقل. والاهم من كل ده ان هو ولا اتحرق ولا شط ولا لزق في الحله، فالمواعين مش هتتعبني.